عسلامة عسلامة ومرحبا بكم في برنامجكم اللي حبيتوه من كل قلوبكم، برنامج اللعبة عندك اللي تلقاوه كل يوم على قناة التاسعة. بحذايا حنان الجميلة الرقيقة. عايشة. عدينا رمضان ياسر محلاه مع بعضنا. Bien sûr، عملنا اجواء احتفالية برشا، جاونا برشا les invités، ربحنا chariot pour des candidats وحتى زيد العائلة التونسيه. تعديت اجواء حلوة برشا. انا بصراحة كنت سعيدة جدا انك شاركتني التنشيط طيلة الحصص الفارطه، واليوم احنا زيد اسعد. وانت فرحت زاده كي شاركتني شوية ربح طيلة الحصص الفارطه. خلينا تو من ربح، خلينا نتلاهوا تو ب les invités نتاعنا ومن بعد نتفاهموا يا نوسه. صحيح، نتلاهوا بينا يا نوسه شويه. Bien sûr، نرحب بضيفي اللي منورني اليوم احمد الطيف، اهلا وسهلا بيك. مرحبا. اهلا وسهلا بيك حنان. يعيشك. اهلا وسهلا بيك نوسه. يعيشك. خويا الغالي بيك خويا. ربي يفضلك. جاي كل موجات ايجابيه، حاسس روحي اليوم رانا باش نربحوكم، انا متاكد. انا شو نحب نسمع انا شو نحب نسمع. انا متاكد منها. سفيان صديقي تقعد صاحبي وخويا، اما لا غالب اليوم رانا باش نربحوكم. بداية طيبة احمد، بداية طيبه. الحمد لله كل موجات ايجابيه. الفنان العملاق صاحب الآلة الموسيقية الشهيرة. لا لا، نحكي فكريا، لا فكريا وموسيقيا، جسديا لا. ربي يفضلك. تبارك الله عليك. عايشني خويا. صاحب الآلة الجميلة هي الجيتارة اللي نحبها برشا، اللي نهبلها، اللي بنطقها. شنو أحوالك؟ Ça va، عدينا رمضان باهي إن شاء الله. خفيف ولا لا ولا هكا رزن شوية؟ خفيف بالعكس، أنا نتمنى كان يزيد شهر آخر، صدقني، خاطر كله بركة وكله خير، لكن تعب التوانسة كمان ماديا ومعنويا، وما زال الخير في الدنيا. ان شاء الله. باهي، خلينا نسلسلوا شوية على les invités نتاعنا. احمد عندك جديد؟ ليه؟ ان شاء الله. والله عدينا موسم باهي زاد كما كان يحكي خويا سفيان في رمضان، شوية مهرجانات، شوية حفلات خاصة، وبالطبيعه عندي جديد ان شاء الله قاعدين نحضروا فيه، وان شاء الله ان شاء الله بعد العيد عندي single ان شاء الله باش يهبط جديد بقدرة ربي. ان شاء الله مبروك. والخدمة موجودة بقدرة ربي. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. العروض. العروض منور مدينة ثقافة انت عارف. ربي يفضلك ربي يفضلك. هي كان في بالي حاليا spectacle برزخ، مشروع توا مريقل قدمناه شافوه الناس، توا اللعبة عند les organisateurs والمنظمين تاع المهرجانات الكبيرة، خاطر c'est un grand spectacle فيه اكثر من 50 عازف. 50 عازف، donc الكلفة ما ينجم يتحملها كان اكثر مهرجانات كبيرة. Les sponsors يلزمهم يتحركوا باش يعاونوا المهرجانات باش تنجم نقدموا ان شاء الله une bonne tournée كيما عملناها في رمضان. كيما قلت لك هو l'artiste من دوره يخدم والاعمال على ربي. هكا هو. نسمعوا حاجة قبل ما نبدو في الاكسيون والجري والهيت. اسمع، نبداو باحمد ولا بسفيان؟ اي بسيد احمد. يا سيد احمد عندك. ان شاء الله. يعني نقولوا هذه غنايه جديدة، هذه غناية جديدة ميزانها الآهات والتنهيدة تيرارا، هذه غناية حبي تيرارا مكتوبة بالدم دمها من قلبي تيرارا، نغمتها المزموم روح الفن العربي تيرارا، نغمتها المزموم روح الفن العربي تيرارا، اتك فيها والتنهيدة تيرارا. احلى غنينا. على فكرة باش تسمعوا التنهيدة نتاع الجماعة كي باش نربحوهم. جاوب. نمشي نجيب جيتارتي برا انت وانا طواني يا معلم. اي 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 ايش بين قلبي وبينك، اي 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 معذبتني بزينك، ايش بين قلبي وبينك، بيني وبينك، بيني وبينك، بينكم شريك. اي اي اي. يا معذبتني جيني بربحك. بداية نتصور بداية طيبة لعبتنا اليوم، ونفكروكم بطبيعة الحال ونحن حصتنا اليوم باش تبدا من كارفور ماركت. bien sûr كارفور اللي احنا موجودين في يوم افريكا مول، يعتبر من اكبر les كارفور ماركت في الجمهورية. كيف زاد نوجهوا شكر خاص لديليس هو ال leader في ال produits laitiers في تونس، ديلين الكيك البنين اللي يجي في وقته للكبار والصغار. زاد نشكروا ايكوغاد اللي bien sûr يحطوا على ذمتكم رقم الهاتف في حال عندكم نفايات قابله لل recyclage تنجموا تتواصلوا معاهم. شكر خاص مؤسسة الهادي بن عياد على خاطرها هي الاولى في البلاد، عاد في الارتيستو ما كاش الحلو. و bien sûr نشكر تاج مود by مروه على الحوايج المزيانين اليوم. 3 2 1. غنينا سفيان شوي ونحن نلعب. عندنا جبن ديليس، جبن ديليس، عندنا جبن triangle ديليس، مبروك مبروك. جبن râpé ديليس، اي مثال شم. عندنا yaourt normal ديليس، نمشيو بالاربعة. yaourt normal ديليس، عندنا ممزوج، وين هو من ممزوج؟ عندنا اربعة، عندنا أربعة بالغلة، أربعة بالغلة. وين هي شوي وحلت؟ استنى، أربعة بالغلة ديليس، عندنا أربعة ويكوس، عندنا أربعة بلندي. زوز جوتا، زوز جوتا ديليس. نبداو بال jus نتاع ديليس، هذا jus ديليس. ديليس. وعندنا ديليس carré carré carré، جبن ديليس carré. خذته انت apparemment rayon. bien sûr tartare. عندك شي خضرة تحب؟ انا ماشية معاك، بس انا شو ناخذ الدجاج. عندنا الماء ديليس، الماء اللي صافي بدنك. نمشيو ديليسو حليب صغيرات. ديليسو. هذه البانش، بانش. عشان ميمه يخليكي حاجة، رمضانك مبروك. الدجاج نمشيو في صف. عندنا كيف كيف ال maïs، ال champignons، هذه زيت الزيتونه. جابي كارفور. صافي صافي، خو خو هاكا بردن وراك. كيلو بطاطا وطماطم وسفناريا ميزان. كيلو صحيح. نحبك هكاك تعاوني نجيب الساشيات، يعطيك دوده. يبعد شوية عاد شبيك تقلق فيا. احمد باش نربح، باش نربح يا احمد، باش نربح. ملا concurrent. كيلو بطاطا. اي هز، اسمعني هز دوزه. بردين c'est bon. انا لا لا تعطي لي غادي يوزن هاوك. هز دجاج، اي orange. هز يوزن لك. اي وزنتو. OK هكا توا. خويا كيلو dorade. معذبتني بزينك مازال بسباس. كيلو dorade. اسمعني يا خويا، كيلو حوت عاش الزين. كيلو dorade معلم. باهي هذا احمد c'est bon. الفناريا بطاطا شنو اخر سفناريا. جيب الحوت ويجا بسباس. اسمعني نحن قبل، اسمعني حوت c'est bon، حوت حوت كيلو. ايش الجبان ايش؟ اي امشي فيسع، امشي امشي صحيت. وين ال chariot؟ حطهم في ال chariot، حطهم في ال chariot. وين ال chariot؟ انت وال chariot. بعدني بعدني انت. هذوما فيسع فيسع فيسع. ايش يا سفيان؟ عندنا هزيت ال maïs. بردينا. اي صحيح. فيسع فيسع جافين هز شي هز. شامبينيون ما هزيتش. اي ما هزيتش. باهي هز هوني. باهي قزوز يلا بانش بانش بانش. زوز بانش. جيب الستيكه ماء هاي.